اهلا طلابي الاعزاء، سنه رابعه ابتدائي في كل مكان. انا مستر محمد رجب، والنهارده ان شاء الله هنبدا مع بعض رحله جميله ولذيذه من شرح ماده الدراسات الاجتماعيه. عندنا الدرس الاولاني بعنوان الاماكن والاتجاهات من حولنا، يعني هنتكلم عن حاجتين، هنتكلم عن الاماكن وهنتكلم عن حاجه اسمها الاتجاهات. هنتكلم اول حاجه عن الايه؟ عن الاماكن، ونخلي الاتجاهات في اخر الدرس شويه. دلوقتي لو انا عايز اعرف مكان البيت بتاعك فين، فانت بتوصف لي بس انا مش عارف، فتقوم عامل لي ايه؟ تقوم عامل لي خطوط وشوارع للبيت بتاعك. يعني مثلا تقول لي مثلا البيت بتاعنا مثلا هتمشي على طول، تمشي طوالي كده، تمام، وبعد كده تاخد يمين، وبعد كده هتلاقي هنا مثلا جامع، وبعد كده مثلا بعد الجامع هتاخد الشكل ده كده، وهتلاقي البيت بتاعي موجود او المدرسه بتاعتي موجوده. يبقى انا كده عملت لك ايه؟ انا كده عملت لك حاجه اسمها مخطط. عملت لك حاجه اسمها ايه؟ مخطط. اهو برضو المهندس لما بيجي يعمل بيت، قبل ما يبني البيت ده بيعمل له مخطط، قبل ما يبني مدرسه بيعمل المدرسه دي برضه مخطط. يبقى المخطط ده بقى ايه هو؟ وصف كيف يبدو مكان ما عن طريق رسم مصغر له من الاعلى، اكني ببص للايه؟ للمبنى ده من فوق. يعني مثلا لو انا عايز اعرف الشقه بتاعتك اللي انت عايش فيها ديت عباره عن ايه، فقلت لي مثلا بتتكون من اوضتين ومطبخ وحمام. طيب في الوقت ده انا مثلا تخيلت الاوضتين دولت غير ما هم موجودين عندك في الشقه بتاعتك، فتقوم انت عامل لي ايه؟ تقوم راسم لي مخطط للبيت بتاعك. والله مثلا ان البيت بتاعي مثلا عباره عن اوضه هنا، في اوضه هنا، في بلكونه هنا، في اوضه نوم هنا، في اوضه استقبال او صاله هنا، تمام. فانت هنا بتعمل لي ايه؟ بتعمل لي مخطط عشان التخيل بتاعي يكون كويس، يكون صح، يكون مظبوط، ما يكونش التخيل اللي عندي غير الموجود في الواقع. يبقى ده اسمه ايه؟ اسمه مخطط. طيب المخطط هو ايه؟ وصف كيف يبدو مكان ما عن طريق ايه؟ رسم مصغر له من الاعلى، اكني ببص للبيت بتاعك او للشقه اللي انت عايش فيها من فوق بالشكل ده كده. يبقى ده اسمه ايه؟ ده اسمه مخطط. يبقى المخطط يا سنه رابعه وصف كيف يبدو مكان ما عن طريق ايه؟ ان انا برسم له رسمه مصغره، اكني ببص للبيت ده من الايه؟ من الاعلى. قال لي ده اسمه مخطط. ده اسمه ايه؟ مخطط. يبقى المخطط هنا مهم في حياتنا. ايوه مهم في حياتنا. ليه بقى؟ لان هو بيساعدني على معرفه تفاصيل المكان بطريقه اوضح من الوصف بالكلمات. لما انا اوصف لك بالكلام، الكلام بتاعي مش هيكون دقيق غير لما ارسم لك مخطط. فلما ارسم لك مخطط هنا هيكون الوصف بتاعي دقيق. يبقى المخطط هنا رسم مصغر للمكان اللي انا بعيش فيه، اكني بكون شايفه منين؟ من اعلى. طيب هل المخطط ده مهم؟ ايوه مهم، لانه بيساعدني ان انا اعرف ايه؟ تفاصيل المكان، اعرف المكان بيتكون من ايه بشكل اوضح من ان انا اوصفه بالكلمات. تمام كده؟ يبقى دي اول حاجه معايا وهي المخطط. طيب انا عندي 3 انواع من المخططات في الدرس الاولاني. عندي مخطط للمنزل، عندي مخطط للمدرسه، وعندي كمان مخطط للطريق. تمام كده؟ يبقى انا عندي دلوقتي في الدرس الاولاني 3 انواع من المخططات. عندي مخطط للمنزل، عندي مخطط للمدرسه، وعندي كمان مخطط للطريق. واحده واحده ومع بعض. اللي احنا خدناه في الجزء الاولاني ده مخطط الايه؟ مخطط المنزل. تمام كده؟ بنرسم المخطط بتاعنا بشكل مصغر للبيت بتاعنا عشان نقدر نعرف تفاصيل اكتر عن الايه؟ عن المكان، افضل من الوصف بالكلمات. طيب كلام مظبوط قوي. اهو اكننا باصين من ايه؟ من اعلى، اكننا بنبص للمنزل بس من فوق. ده اسمه مخطط. ده اسمه ايه؟ مخطط. طيب تمام. اي مخطط لازم يكون فيه 3 حاجات ناخد بالنا منهم. اول حاجه هي رسم الشمس خارج المنزل. لازما وانا برسم المخطط تبقى الشمس بره، ارسم الشمس بره عشان اعرف بعد كده احدد اتجاهات البيت. يبقى دلوقتي لما اجي ارسم مخطط للبيت بتاعي، لازما وانا برسم المخطط اعمل حسابي ان الشمس تكون بره، ارسم مكان الشمس. ليه؟ عشان بعد كده اعرف احدد الاتجاهات بتاعه البيت ده. طيب ايه كمان؟ قال لي تاني حاجه لازما اضيف ابواب ونوافذ. طب السؤال هنا، انا هضيف ابواب ونوافذ ليه في المخطط؟ ليه هعمل بيبان وليه هعمل شبابيك في قلب المخطط بتاعي؟ قال لي النوافذ والبيبان ديت لازمتها عشان تسمح بدخول الهواء وضوء الايه؟ وضوء الشمس. يبقى انا دلوقتي لما اجي اعمل مخطط لمنزل، لازما الشمس تكون بره المخطط ده،
لازما في نفس الوقت يكون عندي ايه؟ يكون عندي ابواب ونوافذ انا راسمها. طب الابواب والنوافذ اللي انا راسمها هرسمها ليه؟ هرسمها عشان خاطر تسمح بدخول الهواء وضوء الشمس للايه؟ للمنزل. يبقى انا دلوقتي لما اجي اعمل ابواب او نوافذ فانا بكون عاملها عشان اسمح بدخول الضوء والشمس والهواء لداخل الايه؟ البيت. فلازما برضو اساسي اكون عاملهم في المخطط بتاعي. كمان لازما اقسم المنزل من الداخل واكتب اسم كل مكان. يعني لما اجي اعمل مخطط ليك عن البيت بتاعي او الشقه اللي انا قاعد فيها، لازما وانا بقسمها لك لاوض لازما اكتب على كل اوضه ديت اوضه نوم، ديت اوضه اطفال، ديت مثلا صاله استقبال، ده حمام، ده مطبخ، ده لازما اعمله في المخطط. يبقى المخطط ده حاجه مهمه قوي في حياتنا يا سنه رابعه. ليه تاني يا مستر المخطط مهم في حياتنا؟ ليه؟ لان هو بيساعدني اعرف تفاصيل المكان بخلاف الكلمات بشكل دقيق عن الكلام. لو انا فضلت اقول لك الشقه اللي انا عايش فيها بتتكون من ايه، ممكن التخيل بتاعك ما يكونش مظبوط. عشان كده بروح اعمل لك انا بقى مخطط، برسم لك المخطط ده، بحدد لك فيه الاوض، بحدد لك فيه الحمام، بقول لك المطبخ فين، بعرفك كل تفاصيل الايه؟ الشقه اللي انا عايش فيها، عشان التخيل بتاعك يكون كويس ويكون مظبوط. طبعا لو فضلت اوصف لك بالكلمات مش هيكون مظبوط خالص. طيب ماشي، لما اجي اعمل مخطط لبيت، نفترض مثلا لو انا حبيت اعمل لك المخطط ده، انا واجب عليا ايه في المخطط ده؟ واجب عليا 3 حاجات. اول حاجه ان الشمس تكون مرسومه خارج المخطط، اعمل شمس خارج المخطط. يعني مثلا المخطط ده كده قدامنا، الشمس هنا ايه؟ الشمس هنا بره. يبقى اول حاجه لازم اعملها في اي مخطط ان الشمس تكون مرسومه بره. طيب تاني حاجه عندنا ان انا لازم اكون عاملها في المخطط بتاعي اضافه الايه؟ اضافه الابواب والنوافذ. ان انا اكون عامل اضافه للابواب والنوافذ، اكون راسم الابواب وراسم النوافذ. عشان خاطر ايه؟ عشان تسمح بدخول الهواء وضوء الشمس. يبقى انا دلوقتي في المخطط بتاعي عندي اول حاجتين، ان انا برسم الشمس خارج المنزل، تاني حاجه ان انا بضيف الابواب والايه؟ والنوافذ. تالت حاجة بعمل ايه بقى؟ تالت حاجة ان انا بقسم المنزل بتاعي من جوه وبكتب على اسم كل مكان هو ايه، يعني كل جزء كده بكتب عليه ده ايه وده ايه وده ايه وده ايه. يبقى ده بالنسبة لأول مخطط معايا وهو مخطط المنزل. طيب ماشي. طيب لو هو جه سألني مثلا وقال لي صح ولا غلط في العبارتين اللي جايين دلوقتي في سنة رابعة، لو قال لي مثلا بيساعد المخطط على معرفة تفاصيل المكان بطريقة أوضح من الوصف بالكلمات، هل المخطط بيساعدني إن أنا أعرف التفاصيل بشكل واضح عن الوصف بالكلمات؟ أيوة طبعا العبارة ديت هتكون إيه؟ هتكون صح، مفيش فيها مشكلة. طيب السؤال الثاني بيقول لي يمكن لأي شخص تصميم وبناء المنازل والمدارس والمباني؟ ينفع أي حد هو اللي يصمم المدرسة؟ ينفع أي حد يعمل بيت؟ ينفع أي حد يعمل أي مبنى أو أي طريق أو غيره؟ لا طبعا، الكلام ده المختص به المهندس، المسؤول عن بناء المنازل، المسؤول عن بناء المدارس، المسؤول عن تشييد الطرق طبعا هو المهندس. يبقى العبارة ديت هتكون ايه؟ غلط، مش اي شخص، ده المهندس بس هو اللي يعرف يعمل كده. يبقى ده بالنسبه للايه؟ للمخطط الاولاني معانا اللي هو مخطط المنزل. طيب الحاجه الثانيه من انواع المخططات معايا وهو المدرسه، مخطط المدرسه. لو احنا بصينا كده هنلاقي ان مخطط المدرسه اكبر من مخطط الايه؟ من مخطط البيت او المنزل اللي احنا اتكلمنا فيه من شويه. فالمدرسه مثلا هنلاقي ان عدد الغرف كتيرة، يعني عدد الفصول هتكون أكتر. المنزل مثلا بيكون أوضتين، بيكون 3 بالكتير قوي، لكن المدرسة بتكون عدد كبير من الغرف. طبعا في برضه بيبقى في ملعب وفي مكتبة وفي أماكن كتيرة قوي داخل الإيه؟ داخل المدرسة. طيب ماشي. 3 حاجات بقى مهمين لازم نكون عارفينهم يا حبايبي عن المدرسة. أول حاجة المدرسة دي بتمثل إيه؟ المدرسة ديت يا سنة رابعة بيتنا التاني، يعني البيت رقم 2 بالنسبة لنا. البيت اللي احنا بننام فيه ده وبنعيش فيه وبناكل ونشرب فيه ده البيت رقم 1، ده البيت الأساسي بتاعنا. لكن المدرسة بتعتبر البيت رقم 2 عندنا. ليه بقى البيت رقم 2؟ لأن المدرسة ديت بنتعلم فيها، المدرسة ديت بنقضي فيها أوقات سعيدة مع المعلمين بتوعنا وكمان مع زمايلنا، ففيها لحظات جميلة. لازما عشان كده نحافظ على المدرسة اللي احنا بنتعلم فيها. يبقى المدرسة بالنسبة لنا ايه؟ بيتنا التاني، المكان اللي بنتعلم فيه،
في نفس الوقت بنقضي فيها اوقات سعيده مع المعلمين والاصدقاء. يبقى تاني كده المدرسه بالنسبه لنا حاجه مهمه. طب المدرسه مهمه ليه؟ لو جه قال لي بما تفسر، يجب الحفاظ على مدرستنا. ليه لازم نحافظ على المدرسه بتاعتنا؟ بما تفسر، لو جاب لي سؤال كده قال لي بما تفسر، بما تفسر معناها ايه؟ معناها ليه؟ لماذا؟ ليه لازم نحافظ على المدرسه بتاعتنا؟ قال لي الاجابه لازم تكون عباره عن 3 حاجات: ان هي بيتنا التاني، ان احنا بنتعلم فيها، كمان ان المدرسه دهيت بنقضي فيها اوقات ممتعه مع المعلمين ومع الاصدقاء. عشان كده لازم نحافظ ايه؟ نحافظ على المدرسه. يبقى خدوا بالكم كده، لو جه قال لي سؤال مثلا بما تفسر، يعني ليه لازم نحافظ على المدرسه؟ لازم نحافظ على المدرسه يا حبايبي عشان خاطر 3 حاجات. اول حاجه ان هي بيتنا التاني، البيت التاني بتاعنا، واي حد بيحافظ على بيته فالمدرسه بتعتبر بيتك، بس بيتك التاني فلازم تحافظ عليه. كمان ايه؟ كمان المدرسه ديت احنا بنتعلم فيها، بنروح المدرسه وبنتعلم فيها وبندرس فيها، عشان كده لازم نحافظ عليها. كمان المدرسه ديت فيها ايه؟ فيها اوقات بنقضيها سواء بقى مع المعلمين بتكون اوقات كويسه، وكمان بنقضي اوقات مع مين؟ مع اصدقائنا وزمايلنا. طيب ماشي، كلام مظبوط. يبقى انا دلوقتي عرفت ان مخطط بتاع المدرسه بيكون اكبر من مخطط المنزل، وفي نفس الوقت عرفت ان المدرسه دي بالنسبه لي هي بيتي التاني، وفي نفس الوقت بتعلم فيها، وفي نفس الوقت بقضي فيها اوقات ممتعه وسعيده مع المعلمين ومع زملائي واصدقائي. عشان كده لازم نحافظ عليها. طيب ماشي. الحاجه الثالثه بقى بعد مخطط المدرسه ومخطط المنزل، وهو مخطط الطريق. لو انا عايز اوصل لمكان او اروح مشوار، فانا بمشي في طريق، الطريق ده لازم اكون عامل له مخطط. على حسب ايه؟ على حسب حاجتين: الهدف اللي انا عايزه من الطريق ده، انا ماشي من هنا ليه، رايح فين، عايز ايه، وفي نفس الوقت السهوله، هل الطريق سهل ولا لا. على حسب كده بختار المخطط الانسب ليا للطريق. يعني مثلا لو انا هطلع من البيت عندي وعايز اوصل للحديقه، تمام، في عندي 3 انواع من المخططات هنا. 3 انواع من المخططات بتختلف على حسب الهدف والسهوله. فمثلا لو جينا للمخطط الاولاني، قال لي هيكون عندي ايه؟ هيكون عندي هقابل في الطريق المدرسه، هقابل محل بقاله، هقابل اشاره مرور. يعني عندي 3 معالم، 3 حاجات هقابلهم في الطريق، اسمهم ايه؟ معالم الطريق. يبقى معالم الطريق دي الحاجات اللي انا هقابلها في الطريق. فالطريق الاولاني اولا طريق مش مباشر، طريق فيه منحنيات اهوت، بيروح يمين وشمال. في نفس الوقت هقابل عندي 3 معالم، يعني 3 حاجات في الطريق. فانا هشوف انا بقى محتاج حاجه من دولت وانا رايح الحديقه، يعني مثلا محتاج اعدي على محل بقاله ولا حاجه، فبالنسبه لي الطريق ده هيكون مناسب ليا. طيب الطريق التاني برضه عشان اطلع من البيت عندي اروح للحديقه، فانا عندي طريق تاني، بس الطريق ده بقى ايه؟ طريق مباشر. طريق ايه؟ مباشر، من البيت للحديقه بشكل مباشر. طيب هقابل في الطريق ده كم معلم؟ معلم واحد اللي هو مكتبه. طب هل الطريق ده فيه منحنيات؟ لا، مفيش فيه منحنيات، طريق مباشر. طيب ماشي. الطريق الثالث او المخطط الثالث معايا للطريق، وهو عشان اوصل من البيت بتاعي للحديقه، فانا هعمل ايه؟ فانا هطلع من البيت هقابل مسجد، وبعد كده هقابل مدرسه، وبعد كده هقابل اشاره مرور، وبعد كده هقابل مكتبه، وبعد كده هروح الحديقه. خد بالك ان في اصلاحات في الطريق، بس الاصلاحات ما بنعتبرهاش من معالم الطريق. طب ليه؟ لان الاصلاحات ديت مش حاجه ثابته، ممكن تتصلح الحاجه اللي انت شايفها ديت تتصلح وانت راجع ما تلاقيهاش، فعشان كده ما بنعتبرهاش من معالم الطريق. يبقى معالم الطريق عندي في الطريق رقم 4 المسجد، اشاره المرور، المدرسه، المكتبه، يعني 4 حاجات. تمام كده؟ يبقى انا عندي دلوقتي مخطط للطريق، عندي 3 انواع. انا بختار بقى، طب اختار الطريق بتاعي على حسب ايه؟ على حسب حاجتين. بص يا سنه رابعه، انا بختار الطريق على حسب حاجتين: على حسب الهدف والسهوله معا. اي طريق اختاره وانا رايح مشوار لازما اعرف الهدف، هل اللي انا عايزه هلاقيه في الطريق ده ولا لا، وفي نفس الوقت السهوله، ان انا اشوف ان الطريق ده طريق سهل وبالتالي ابدا ان انا اروح الطريق ده. لو مش سهل ليا بلاش امشي منه. يبقى دلوقتي عشان اختار الطريق، فاختياري للطريق بيعتمد على حاجتين: الهدف والسهوله. خدوا بالكم عشان ما تيجي في حته اكمل كتير وصح وغلط برضه. يبقى تاني، اختياري للطريق، اي طريق في الدنيا اختياري ليه بيعتمد على حاجتين: الهدف والسهوله، ان المكان اللي انا عايزه هيكون موجود في الطريق ده،
فهروح منه، وفي نفس الوقت يكون الوصول بتاعي للهدف ده يكون بشكل سهل. يبقى انا دلوقتي عندي حاجتين مهمين بيعتمد عليهم اختيار الطريق: الهدف والسهوله. هل اللي انا عايزه موجود في نهايه الطريق ده ولا لا؟ في نفس الوقت هل الطريق ده اللي انا همشي منه طريق سالك وسهل ولا فيه صعوبات؟ يبقى ده اسمه اسس اختيار الطريق. تمام كده؟ الهدف والسهوله. وبكده يا سنه رابعه احنا خلصنا اول جزء من الدرس بتاعنا، وهو الاماكن والمخططات بتاعه الاماكن. اتكلمنا على مخطط المنزل، اتكلمنا على مخطط المدرسه، اتكلمنا كمان على مخطط الطريق. خدوا بالكم بقى عشان احنا الجزء الثاني من الدرس مهم جدا، وهو الاتجاهات. فالانسان زمان ودلوقتي مهم عنده ان هو يحدد الاتجاهات. بس قبل ما اخد الترتيب ده كده، تعالى اعرفكم الاول على الاتجاهات. احنا في الدراسات الاجتماعيه لما بنحب نقول فوق ما بنقولش فوق، بنقول شمال. طب لما بنحب نقول تحت ما بنقولش تحت، امال بنقول ايه؟ بنقول جنوب. طب لما بنحب نقول على ايديا اليمين بقول شرق. طب لما احب اقول على ايديا الشمال بقول غرب. تمام كده؟ يبقى تاني انا في الدراسات الاجتماعيه وانا واقف قدام الخريطه وانا واقف قدام الكتاب دلوقتي وبذاكر، لو حبيت اقول فوق ما بقولش فوق، بقول شمال. طب لو حبيت اقول تحت ما بقولش تحت، امال بقول ايه؟ بقول جنوب. طب لو حبيت اقول على ايديا اليمين بقول ايه؟ بقول كلمه شرق. طب لو حبيت اقول على ايديا الشمال بقول كلمه غرب. يبقى خدوا بالكم بقى، يبقى دي اسمها اتجاهات اصليه. اتجاهات ايه؟ اصليه، بتتكون من كلمه واحده، ديت اسمها اتجاهات اصليه. كام اتجاه معايا كده؟ 4 اتجاهات. تاني كده، يبقى انا دلوقتي في الدراسات الاجتماعيه لما احب اقول فوق ما بقولش فوق، بقول ايه؟ بقول شمال. طيب لما احب اقول مثلا، لما احب اقول تحت ما بقولش تحت، بقول جنوب. طب لما احب اقول على ايديا اليمين بقول شرق. لما احب اقول على ايديا الشمال بقول غرب. ال4 ده هم بقول عليهم ايه؟ بقول عليهم الاتجاهات الاصليه، عباره عن 4 اتجاهات، كل اتجاه بيتكون من كلمه واحده. يبقى في الدراسات الاجتماعيه يا سنه رابعه يا حبايبي، لما احب اقول فوق بقول شمال، برافو عليكم. ولما احب اقول تحت بقول جنوب. طب لما احب اقول على ايديا اليمين بقول شرق. ولما احب اقول على ايديا الشمال بقول غرب. يبقى دول اسمهم الاتجاهات الاصليه. كم اتجاه؟ 4 اتجاهات. كلام مظبوط كده؟ مفيش فيها مشكله. طيب يبقى دي اسمها الاتجاهات الاصليه، بتتكون من كام كلمه؟ من كلمه واحده بس يا سنه رابعه: شمال، جنوب، شرق، غرب. يبقى ديت ال4 اتجاهات الاصليه اللي معايا. تمام كده؟ طيب في زياده بقى عليهم، العلماء قالوا نزود كمان 4 اتجاهات ايه؟ فرعيه. فمثلا قالوا ايه؟ قالوا طب افرض انا مش عايز اروح فوق ولا اروح على ايديا اليمين، لا عايز اروح شمال ولا عايز اروح شرق، انا عايز امشي من هنا، عايز اقول الناحيه دي. طب اقول الناحيه دي اقول ايه يعني؟ لا هي شمال ولا هي شرق. قال لك بقى بنعمل ايه؟ الاتجاه اللي ما بين اي اتجاهين بياخد اسمهم مع بعض. الاتجاه اللي ما بين اي اتجاهين بياخد اسمهم مع بعض. ازاي؟ تعالوا نشوف. الاتجاه اللي ما بين اي اتجاهين بياخد اسمهم مع بعض. يعني مثلا الاتجاه ده اهو ما بين ايه؟ ما بين الشمال وما بين الشرق، ياخد اسمهم الاثنين مع بعض. فبجيب اسم اللي واقف على اسم اللي نايم، اسم اللي واقف على اسم اللي ايه؟ اللي نايم. يعني يبقى اقول ايه؟ شمال، شرق. تمام كده؟ يبقى الاتجاه اللي ما بين الشمال والشرق اسمه اتجاه شمال شرق، بياخد اسم الاتنين مع بعض. طيب ماشي. طب الاتجاه ده هو مثلا اللي ما بين الشمال والغرب، شمال غرب، ياخد اسمهم هما الاتنين مع بعض. يبقى انا دلوقتي عرفت ان الاتجاهات الفرعيه دي اتجاهات بتكون ما بين الاتجاهات الاصليه. طب هنسميهم ازاي؟ بنسميهم على حسب ايه؟ قال لي بنسميهم على حسب الاتجاهين اللي هو موجود ما بينهم. فقال لي كل اتجاه موجود ما بين اتجاهين بيتسمى على اسم الاتنين. فبنجيب اللي واقف على اسم اللي نايم ونسمي اللي ما بينهم. فمثلا عندنا اهوت زي ما قلنا الاتجاه ده ما بين الشمال وما بين الشرق، ما بين الشمال اهو ده الاتجاه اهوت ما بين الشمال وما بين الايه؟ وما بين الشرق. نسميه ايه بقى؟ نسميه شمال شرق. طب الاتجاه ده ما بين الشمال وما بين الغرب، طب نسميه ايه؟ نسميه شمال غرب. تمام. طيب الاتجاه ده
ما بين الشرق وما بين الجنوب هنسميه ايه؟ شرق جنوب؟ لا طبعا، بنجيب اللي ايه؟ اللي واقف. اللي واقف ده اللي هو الجنوب، هو واقف لتحت مش مشكله. طيب فبنجيبه على اسم الايه؟ على اسم اللي نايم اللي هو الشرق، يبقى اسمه جنوب شرق. تمام مظبوط. طيب الاتجاه ده ما بين مين وما بين مين؟ ما بين الجنوب والغرب، يبقى نسميه ايه؟ جنوب غرب. يبقى الاتجاهات الفرعيه اتجاهات موجوده بين الاتجاهات الاصليه. الاتجاهات الفرعيه بتتكون من كلمتين لازقين في بعض. تمام كده؟ يبقى تاني عندي اتجاهات اسمها اتجاهات ايه؟ عندي اتجاهات اصليه عباره عن شمال، جنوب، شرق، غرب. طيب عندي اتجاهات فرعيه، يعني اتجاهات موجوده ما بين الاتجاهات الاصليه. فعندي اتجاه مثلا ما بين الشمال والشرق هنسميه ايه؟ هنسميه على اسمهم هما الاثنين، شمال شرق. طيب ماشي، عندي اتجاه ما بين الشمال والغرب اسمه اتجاه ايه؟ شمال غرب. تمام. طيب عندي اتجاه ما بين الشرق والجنوب اسميه ايه؟ اللي هنسميه على اسمهم، هنجيب اسم اللي واقف، سواء بقى ده واقف او ده على حسب الاتجاه اللي ما بينهم. ده كده ما بين الجنوب والشرق، يبقى نسميه ايه؟ جنوب شرق. ممتازين. طيب لو جينا بقى للاتجاه ده اللي هو ما بين الجنوب والغرب نسميه ايه؟ نسميه جنوب غرب. كلام مظبوط قوي، كلام مظبوط، مفيش فيه مشكله خالص. يبقى انا دلوقتي عرفت في الدراسات الاجتماعيه في حاجه عندي اسمها الاتجاهات. عندي لما باجي احب اقول فوق بقول شمال، لو حبيت اقول تحت عكسها على طول يعني الجنوب. طب لو حبيت اقول على ايديا اليمين بقول شرق، لو حبيت اقول على ايديا الشمال بقول غرب. حلو قوي، دولت اتجاهات 4 بقول عليهم الاتجاهات الاصليه. طيب في عندي بقى اتجاهات تانية اسمها اتجاهات فرعية، متفرعة منها، متسمية يعني على اسمها. فقلنا ما بين الشمال والشرق شمال شرق، هنجيب الاسمين مع بعض. طيب ما بين الشمال والغرب شمال غرب. طيب ما بين الجنوب والشرق جنوب شرق. ما بين الجنوب والغرب جنوب غرب. تمام كده؟ كلام مظبوط. طيب دلوقتي بقى يا مستر، لو انا مثلا في صحراء مثلا، تهت مثلا، او فوق السطح فوق بيتنا مثلا، او في الشارع، عايز اعرف الاتجاهات، مش معقول يعني هجيب كتاب قدامي واقول شمال وجنوب وشرق وغرب. لا، الموضوع سهل جدا. لو انا في حته فاضيه وعايز احدد فيها الاتجاهات الاصليه او غيرها، اقدر احددها بسهوله جدا. طب ازاي؟ قال لي اول حاجه لازم تعرف الشمس بتطلع منين. ليه؟ لان الشمس العلماء قالوا ان هي بتطلع من ناحيه الشرق، يبقى الاتجاه اللي بتطلع منه الشمس اسمه اتجاه الشرق. يبقى هنا هدي وشي للمكان اللي الشمس طلعت منه. لو الشمس طلعت من هنا يبقى ده اسمه اتجاه الايه؟ اتجاه الشرق. تمام كده؟ يبقى المكان اللي تطلع منه ده بيكون اللي تطلع منه الشمس بيكون اتجاه الايه؟ الشرق. هيبقى وش للشمس ده شرق، وفي ظهري هيكون اتجاه ايه؟ الغرب. برافو عليكم. يبقى دلوقتي لو انا عايز احدد الاتجاهات في شارع، في صحراء، فوق سطح بيتنا، في اي حته، في الملعب وانا بلعب كوره، في المدرسه، في الحوش بتاع المدرسه، يبقى انا لازم اخد بالي ابص على المكان اللي بتطلع منه الشمس. هي الشمس بتطلع منين؟ بتطلع مثلا من الحته دي. تمام كده؟ الاتجاه اللي بتطلع منه الشمس بيكون اتجاه الشرق، فانت هتديله وشك. تمام كده؟ يبقى ده اسمه اتجاه الشرق. طيب في ظهرك بقى هيكون اتجاه ايه؟ هيكون اتجاه الغرب. تمام. طيب على ايديك الشمال بيكون اتجاه الشمال. تاني كده، على ايديك الشمال بيكون اتجاه الشمال، وعلى ايديك اليمين هيكون اتجاه الايه؟ الجنوب. يبقى دلوقتي يا سنه رابعه عرفنا ان انا اقدر احدد الاتجاه بتاعي في اي حته وفي اي مكان. فمثلا لو انا عايز احدد الاتجاه بتاعي وانا واقف في الشارع مثلا، او انا تهت في صحراء، او انا في المصيف مثلا، في اي حته، ما عليك الا حاجه واحده بس تعرفها، وبالتالي تعرف تعمل كل حاجه تانية. اول حاجه تشوف الشمس طلعت من اي ناحيه. المكان اللي طلعت منه الشمس بيبقى ده اتجاه الشرق. الشمس بتشرق يعني الشمس بتيجي من الشرق. تمام كده؟ فالشمس لما بتيجي من الشرق يبقى ده اسمه اتجاه الشرق. طيب في ظهرك بقى هيكون اتجاه ايه؟ الغرب. يبقى المكان اللي تطلع منه الشمس اديله وشك يبقى ده الشرق، وظهرك هيكون اتجاه الغرب. على ايديك الشمال هيكون اتجاه الشمال. على ايديك الايه؟ الشمال هيكون اتجاه الشمال. وعلى ايديك اليمين هيكون اتجاه الجنوب. يبقى انا هفترض ان الشمس طلعت لي من هنا، يبقى ده اتجاه الشرق.
تمام كده. ورايا كده اتجاه الغرب، على ايديا الشمال، على ايديا الشمال اتجاه الشمال، وعلى ايديا اليمين اتجاه الجنوب. تمام كده. يبقى كده الكلام ده مظبوط، مفيش فيه مشكله ان شاء الله. يبقى دلوقتي عرفت ان انا عشان احدد الاتجاهات لازم اقف مواجه للشمس. الشمس بتشرق من جهه الايه؟ من جهه الشرق، وبيكون الخلف بتاعنا جهه الايه؟ جهه الغرب. طيب ماشي، كلام مظبوط. واحد بقى يقول لي طب يا مستر افرض انا عايز احدد الاتجاهات بس بالليل، عايز احددها في الشارع مثلا او في المصيف او في اي حته بس بالليل. هقول لك ان المصريين القدماء زمان كانوا عاملين نفس الحركه دي، حبوا ان هم يحددوا الاتجاهات بس بالليل. يبقى هم بالنهار كانوا بيحددوها بالشمس، طب بالليل حددوها بالنجوم. يبقى خد بالك المصريين القدماء او في الماضي الانسان بتاع زمان يعني كان بيحدد الاتجاهات بناء على الشمس، وكمان كان بيستعين بالايه؟ بالنجوم. الشمس بالنهار بيحدد بها الاتجاهات زي ما وريتك، بالليل كان بيحدد بالنجوم. طيب ماشي، كلام مظبوط قوي. طيب المصريين بقى كانوا شاطرين كده في علم ايه؟ ايه العلم اللي بيعتمد على دراسة الشمس وحركتها ودراسة النجوم واماكن وجودها؟ علم اسمه علم الفلك. يبقى المصريين لما كانوا بيحددوا الاتجاهات عن طريق الشمس وعن طريق النجوم، ده دليل على ان هم كانوا بارعين في علم اسمه علم الايه؟ علم الفلك. علم الفلك. يبقى علم الفلك هو اللي خلى المصريين شاطرين في معرفة الاتجاهات من خلال الشمس ومن خلال الايه؟ النجوم. طيب بالليل بقى، يعني انت قلت لي بيحددوه من خلال النجوم يا مستر، طب ازاي؟ المصريين كانوا معلمين نجم اسمه النجم القطبي الشمالي. اسمه ايه؟ النجم القطبي الشمالي اهو. النجم القطبي الايه؟ الشمالي، هو اسمه كده، نجم لامع موجود في السماء. اول ما يشوفوه يبقى عارفين ان ده اتجاه الشمال، فاول ما يشوفوه بيعرفوا ان ده اتجاه الشمال، وبناء على كده بيعرفوا يحددوا الجنوب والشرق والغرب. بتبقى سهله بقى خلاص. تمام كده. يبقى المصريين كانوا بيقدروا يحددوا الاتجاهات بالليل، ايوه، من خلال ايه؟ من خلال النجم القطبي الشمالي. من خلال ايه؟ النجم القطبي الشمالي. فالنجم القطبي الشمالي هو ايه؟ نجم لامع في السماء بيشير دائما الى اتجاه الشمال. يبقى المصريين لما بيكونوا شايفينه بيعرفوا ان ده اتجاه الشمال. طيب بعد كده بقى بيعرفوا ان ده الجنوب، وبعد كده ده الشرق، وبعد كده ده الايه؟ ده الغرب. يبقى المصريين كانوا شاطرين، ايوه كانوا شاطرين. الانسان بتاع زمان يعني كان ذكي، ايوه كان ذكي، بيقدر يحدد الاتجاهات بالنهار زي ما وريتك، وبيقدر يحددها برضو بالليل زي ما وريتكم. طيب ماشي. يبقى لو جالي سؤال قال لي بما تفسر، بما تفسر يعني قلنا ليه او لماذا او ايه هي؟ ايه هي؟ تمام كده. ايه هي اهميه النجم القطب الشمالي؟ ايه هي اهميه النجم القطب الشمالي عند المصريين القدماء؟ النجم القطب الشمالي ليه لازمه عند المصريين القدماء؟ ايوه طبعا ليه لازمه، لان النجم القطب الشمالي بيساعدهم في ايه؟ لما اعرف مكان النجم القطب الشمالي اقدر احدد باقي الايه؟ باقي الاتجاهات. يبقى هو بيساعدهم في تحديد باقي الاتجاهات. كلام مظبوط. طيب ماشي. النهارده بقى هل احنا بنحدد الاتجاهات عن طريق الشمس؟ لا، ما عدناش بنستخدمها. طيب عن طريق النجوم؟ لا برضه ما بقناش بنستخدمها. احنا دلوقتي في تطور في التكنولوجيا، فبقى عندنا حاجه اسمها البوصله، ودي كانت حاجه قديمه شويه، وفي عندنا دلوقتي بقى حاليا حاجه اسمها البوصله الرقميه. يبقى ركز معايا. طيب اول حاجه عندنا حاجه اسمها ايه؟ البوصله، اللي هي الاداه ده، اللي هي الاداه ده، دي اسمها ايه؟ اسمها البوصله. اسمها البوصله. طيب البوصله دي بقى عباره عن ايه؟ عباره عن اداه بتحتوي على ابره مغناطيسيه. تمام. اداه جواها ايه؟ لو انت بصيت على اللي جواها كده هتلاقي عباره عن ايه؟ ابره. الابره ديت ابره مغناطيسيه بتشتغل بالمغناطيس، بتشاور دايما لاتجاه الشمال المغناطيسي. بتشاور دايما لاتجاه ايه؟ الشمال المغناطيسي. يبقى البوصله عباره عن اداه، جهاز في ابره مغناطيسيه بتشاور دايما لاتجاه الشمال المغناطيسي. يبقى خد بالك البوصله دي لو معاك تعرف تحدد باقي الاتجاهات؟ ايوه اقدر اعرف. ازاي بقى؟ قال لي من خلال ان هي بتشاور للشمال. انت عرفت ان هي بتشاور للشمال، هتعرف بقى انت الجنوب، الشرق، الغرب. الموضوع بقى سهل خلاص. يبقى دلوقتي انا عندي حاجه اسمها ايه؟ البوصله. طب البوصله دي هي ايه؟ اداه بتحتوي على ابره ايه؟ ابره مغناطيسيه.
بتشاور دايما لاتجاه الشمال. يبقى انا لو جبت لك البوصله ديت وقلت لك خد كده عرفني الاتجاهات، انت دايما هتعرف ان الابره اللي جوه البوصله بتشاور دايما لاتجاه الايه؟ لاتجاه الشمال، بتشاور دايما لاتجاه الايه؟ لاتجاه الشمال. طيب انت عرفت ان هي بتشاور لاتجاه الشمال، فخلاص عرفت الشمال، هتبدا تعرف الاتجاهات الايه؟ الاتجاهات الثانيه بتاعها على طول. طيب دي البوصله. طيب دلوقتي انا مفيش عندي في البيت بوصله عشان اعرف الاتجاهات او اعرف الكلام ده صح ولا غلط. في بقى حاجه تانية اعلى، حاجه متطوره بشكل كبير بدانا نطورها مع التكنولوجيا بتاعتنا، وهي البوصله الرقميه. البوصله الايه؟ الرقميه. موجوده فين؟ في الهواتف الذكيه. يبقى انا دلوقتي عندي حاجه تانية. يبقى انا عندي دلوقتي المصريين القدماء كانوا بيحددوا عن طريق الشمس والنجوم. عندي كمان دلوقتي بوصله، ودي كانت قديمه شويه. وعندي دلوقتي حاليا بوصله رقميه موجوده فين؟ في الهواتف الذكيه. يبقى انا دلوقتي عندي البوصله الرقميه في الهواتف الذكيه. البوصله الايه؟ الرقميه في الهواتف الذكيه. طيب البوصله الرقميه اللي موجوده في الهواتف الذكيه مهمه؟ طبعا مهمة. طب مهمة ليه؟ لأن هي بتساعدنا على تحديد الاتجاهات بسرعة ودقة أكبر. يبقى أدق حاجة في تحديد الاتجاهات هي البوصلة الرقمية. يبقى البوصلة الرقمية تاني يا حبايبي عبارة عن بوصلة موجودة في الهواتف الذكية، الهواتف الحديثة. طب أهميتها إيه البوصلة الرقمية ديت يا مستر؟ أهميتها إن هي بتساعدني إن أنا أحدد الاتجاهات بسرعة وبدقة أكبر. بتشغل البوصلة على الموبايل بتقول لك الاتجاهات بشكل مباشر. وبكده يا حبايبي خلص معانا الدرس الأول. ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ولايك للفيديو، وسلام.